اوعى تتحرك. حاضر. هات اللي معاك. والله ما معايا حاجة. طلع اللي معاك بقول لك. صدقني يا محترم، احنا اخر الشهر. عندك ميه؟ نعم. ميه بقول لك، عطشان عايز اشرب التطرش. لا مؤاخذة، اصلي سمعي تقيل شوية. خد املى دي. حاضر. املى. حاضر. ايه ده؟ ده زميلي احمد جاي يستلم الوردية بتاعته. اوعى تتحرك. رضوان افندي، مالك يا رضوان افندي؟ اسكت يا احمد، خلاص كان هيموتني. هو مين؟ الحرامي دخل هنا وحط البندقية ببطني. حرامي دخل هنا؟ امال في بيتكو؟ ايوه هنا، وحط البندقية هنا. طب وخد منك حاجة؟ هو انا عندي حاجة؟ طيب يا رضوان افندي زعلان ليه؟ احمد ربنا ملاش البلاطة اللي بتخبي تحتيها الفلوس. اهو ده اللي انت فالح فيه، ما ناخدش منك الا طولة اللسان. طب والنبي سيبني انا بقى في حالي يا رضوان افندي. ايه مالك؟ انا كمان اتسرقت. خدوا منك ايه؟ ابني. ابنك؟ ده انت متجوز ما بقالكش 4 اشهر، هو لسه جاي. ولا هي يا رضوان افندي. ازاي الكلام ده؟ انت مش قلت لي انه جاي في السكه وهدى مراتك حامل وهتسميه رضوان؟ ده كان زمان يا رضوان افندي، قبل ما نروح للدكتور ونلاقي الحكايه كلها اوهام. الله، على كده بقى ما كانتش حامل؟ ولا حامل ولا يحزنون. يا خساره، يا ما كان نفسها تجيب لك ولد تفرح بيه. وتزعل ليه يا احمد؟ بكره تخلف. وانت فالح بس توجع لي دماغي بالحرامي بتاعك. بس ما تجيبليش سيرته. سلام قولا من رب رحيم.
الحمد لله على السلامة. عزيزة، كنت فين؟ في انتظارك على نغمات الرصاص يا زسليم. البوليس ما جاش هنا؟ طبعا لا. عال، يبقوا ما عرفوش المغارة. هم عيطوا عليك فين؟ نزلت البلد اشتري دخان وشوية حاجات، لمحني البوليس، جريت منهم على الجبل، طلعوا ورايا، ما رضيتش اجي على هنا ونطيت في القطر وزغت منهم. يعني حبك خلاص الكيف يا سسليم؟ يا راجل يبقى عليك حكم بالإعدام وتنزل تتفرع في وسط الخلق. ما هو انت السبب في ده كله. بقالي كام يوم ما جيتيش، وانت عارف ان لازمني حاجات كتير. كان عندي شغل. شغل؟ يا دي الشغل اللي مش هنخلص منه. ومن غير الشغل ناكل منين؟ ولا عايزني اقعد جنبك وناكل طوب؟ الله، رواقي دمك امال. الله، انا مش قصدي. امال قصدك ايه؟ جبت التموين؟ في الكيس. تسلم ايدين اللي اشترى. ربنا يوسع رزقك. حلوة دي. يلا بقى جهز لنا لقمه ناكلها سوا ونشرب لنا كاسين قبل ما ننام. ما كانش نعز يا روح. ليه بقى؟ نسيت الإشارب فوق. اطلع اجيبهولك؟ لا لا لا، خليك انا اطلع اجيبه. وده معقول؟ بس مش عايزه اتعبك معايا. انا تحت امرك. انت لطيف قوي. اسمك ايه؟ ها؟ مين؟ انا احمد. صباح الخير يا رضوان افندي. صباح النور. ايه قافل الباب ليه؟ افتكرتك الحرام. حرامي ايه؟ ايه انت لسه ما فطرتش ولا ايه؟ ايوه، لكن انت فطرت مش كده؟ اه والله دبيتها تمام قبل ما انزل من البيت. الحمد لله. ايه ده؟ انت مش قايل انك
فطرت. وحياتك انت طبق فول مدمس بالبيض والسمن البلدي اللي على اصله. ولسه لك نفس تاكل جبنتي يا شيخ؟ يا قلبك. قول لي يا حبيبي مش كده. طبق الفول المدمس ابو سمن بلدي كلته لوحدك؟ ازاي بقى؟ مع غدا طبعا. يا بختك، ادي فايدة الجواز. وحد منعك تتجوز؟ اتجوز؟ ما انا مبسوط كده، اتجوز ليه؟ مبسوط ايه؟ دي عيشه دي اللي انت عايشها. مالها؟ حر، اعمل اللي يعجبني، ما حدش له حاجه عندي. ثم يا ابني الجواز تكاليف. يا رضوان افندي، انا في عرضك بطل بخل، عايش في الجبل لوحدك، محروم من كل شيء، وبتحوش لمين؟ دي حاجه تفرس. اي والله يا احمد، لو كانت المرحومه مراتي خلفت قبل ما تموت ما كانش ده حالي ابدا. ما هو كانوا هيكلفوك برضه. ها؟ اي والله معك حق، الحمد لله اللي ما خلفتش. الله، ايه مالك يا رضوان افندي؟ برضه ودانك؟ والله زادوا عليا يا احمد، كأن فيهم قطر سكه حديد. ما قلت لك يا راجل سيب البيت ده وانزل في البلد علشان تتعالج. اسيب بيتي؟ بيتي اللي بنيته بايدي واروح اتبهدل في بيوت الناس؟ خليك يا سيدي في بيتك اللي بنيته بايدك، لكن هات لك اي حاجه تعيش معاك، حاجه تونسك ولو كلب. كلب؟ والله فكره يا احمد، لا هو مقدور عليها. انا نازل دلوقتي اقبض بهيتي واتسوق لي كلب وانا جاي. ويتربى في عزك ان شاء الله يا رضوان افندي. متشكر. على فكره يا رضوان افندي، هو ده بعدلك ده. انا مش تقول كده من الاول؟ الله، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. اللهم صل على كامل النور. الله. اسمع يا احمد، تعرف احلى حاجه فيك ايه؟ ايه؟ مراتك. ربنا يخليها لك ويخليها لي، بس يعني مش كنت تتمم جميلك وتعتق الجبنه بتاعتي؟ يا خبر. صباح الخير يا سيد خليل. صباح الخير يا رضوان افندي. ورق تذاكر، تذاكر هنا، ما خدش تذاكر. تذاكر يا حضرة، تذاكر. ايوه يا ابني حاضر. الله، المحفظه، انا اتسرقت الفلوس. حاجة يا فندي؟ نشلولي الفلوس، الفلوس يا عالم، المحفظه، الفلوس، الفلوس. استنى في حاجة وقعت في الأرض. هي دي؟ ايوه هي يا بنتي، هي والفلوس هي. كتر خيرك، انا متشكر يا بنتي. ابقى خد بالك من نفسك شوية، ولاد الحرام كتير. اي والله صدقتي.
ابقى خلي بالك، مش كل مرة هتسلم الجرة. والله يا بنتي دي اول مرة تحصل لي. انا عمري ما راح مني قرش واحد. على كده ما يتخافش عليك. ربنا يستر. بس على رأي المثل بيقولوا اللي يخاف من العفريت يطلع له. وانا رايح في سكة بعيدة، سكة الجبل. الجبل؟ تعمل ايه؟ بشتغل في بلوك السكة الحديد، وساكن هناك في بيت صغير محندق فوق البحر. وعيلتك واولادك ازاي عايشين في الجبل؟ انا يا بنتي وحداني مقطوع من شجرة. يا سلام، دي تبقى عيشة جنان. طب ما تتفضلي تطلعي معايا وتشوفي الجو اللي يرد الروح. البيت اهو مش بعيد. نعم نعم نعم، انت فاكر؟ انتي انا لا فاكرك ولا حاجة، والله انا قايلها بسلامة نية. مع ذلك اذا حبيتي بلاش. انت زعلت مني؟ طب حقك عليا، اصل في كتير ناس في الدنيا دي ما بيخلوش الواحد يطمئن لحد ابدا، وخصوصا الرجال. بس يا بنتي انا مش وش ذلك. طب يا سيدي ما تزعلش، انا هاجي معاك. اهلا وسهلا. بس مش هتاخر ابدا، مسافة السكة. طب يلا بينا يا محسوبك رضوان. وانا عزيز. عاشت الاسامي يا ستي عزيزة. اتفضلي. يلا. ادي يا ستي السرايا بتاعتي. دي حاجة شيك جدا، ايه الشياكة دي كلها؟ انا مش قلتلك؟ ومين دي؟ والدتك؟ لا دي المرحومة مراتي، ماتت من 20 سنة. وما اتجوزتش بعديها؟ لا. يا خبر، وقادر تعيش ازاي لوحدك كده؟ والله يا ست عزيزة البعد عن الناس غنيمة. ما بتتضايقش، ما بتزهقش؟ والله ان جيت للحق بعض وحدة وضيق كده، وزي اللي عاوز اكلم نفسي. طب وبتعمل ايه؟ بروح اصطاد سمك. يعني هتكلم السمك؟ اصل احسن حاجة في الحالات اللي زي دي صيد السمك، بيهدي الاعصاب ويعلم الصبر. انا صبري طال وحموت. ليه كفل الشر؟ من الجوع كده حالا اعمل لك لقمة حلوة تاكليها على قد ما اسف. اتفضلي. ميرسي. اتفضلي. اهلا وسهلا. ياني يا سلام، الجو هنا باين عليه جنان. يا نهار اسود. الشغل زمان احمد هيتجنن. مين احمد؟ احمد زميلي في الشغل. طب روح انت الشغل وانا هحضر الاكل. كده؟ طيب اتفضلي. اتفضلي اتفضلي. ناكل بقى. خبر اسود، ايه ده؟ حفيظ؟ مين؟ حنطه ده ولا ايه؟ لا مؤاخذة يا احمد. بقى ده كلام يا رضوان افندي؟
معلش يا سيدي حقك عليا. ما هو كان عليا يا رضوان افندي اتاخر زي ما انت عاوز، بس انت عارف هدى في البيت ما بتاكلش ولا لقمه غير لما اروح. يا سيدي حق ست هدى عليا كمان. اهو ده اللي انا باخده منك. سلام عليكم. وعليكم السلام. الو. ايوه يا سيد. هيكون مين؟ عمك رضوان اللي بيتكلم. نعم. قطر نمرة كام؟ 12 من عناية يا سيدي. يا نهار اسود. ايه اللي عملتيه ده؟ اكل بقى على كده النمليه صفصفت. طب دوق دي. شوف دوق. ادوق ايه يا ست عزيزه؟ عض قلبي ولا تعض رغيفي. ها؟ ان قلبي على الرغيف ضعيف. طب اقعد. تعرف انك دمك شربات، يا ريت كل الناس زيك. ما كنت شفت الغلب اللي انا شفته ده. طيب واللي زيك انت يشوف الغلب ليه؟ عشان لقمة العيش. انا ماليش حد ولازم اشتغل. طب وماله؟ الشغل مش عيب. احنا قلنا عيب، بس هو فين؟ ده انا ما بقعدش في شغل اكتر من يومين 2 بس. ليه بقى؟ لان كل ما بلاقي شغله بيطلع لي فيها عفريت. يمكن انا اكون حلوه، بس ده مش معناها ان انا افرط في شرفي وفي كرامتي طبعا. يا ساتر يا رب، اعوذ بالله. مدعوقه دي شغله محروقه بجاز. نفسي الاقي شغله واقعد فيها على طول. والله يا ست عزيزه ما دام نيتك صافيه بالشكل ده ربنا مش هيتخلى عنك ابدا. خدي يا بنتي، خدي كلي اتغذي. انا عارفه ايه اللي خلاني افتح السيره دي دلوقتي. نهايته اكل لقمه وما اروح. لا تروحي ازاي؟ في الايالة مش معقول. استني لما الدنيا تطر شويه وانا اوصلك. يلا اتغذي وكلي وقومي نامي شويه. ده جنان دوق. صح النوم. ست عزيزة اهلا وسهلا. صح النوم انت. كده يا عم رضوان تسيبني لحد دلوقتي نايمه؟ والله يا ست عزيزة انا دخلت اشقر عليكي لقيتك نايمة، ما هنش عليا اصحيكي. الحقيقه الجو هنا يتجنن. انا مش قلتلك انا عايش هنا في جنة؟ عندك حق. الله واقفة ليه؟ ما تتفضلي تقعدي. ما انا لازم اروح بقى. تروحي دلوقتي في الليل؟ امال اعمل ايه؟ اقعدي شوية، احمد زمانه جاي يوصلك بعربيته. بعدين اتاخر وهقول لهم ايه في البيت؟ اقول لهم انا كنت في السيما. يعني ما تقعديش حبتين مع عمك رضوان. اقعدي. الحقيقه يا عم رضوان انا حاسه ان انا بعرفك بقالي مده طويله قوي قوي. والله يا ست عزيزة انا عشت اغلب عمري وحداني. الساعة كانت بتفوت عليا زي سنة، لكن بقى النهاردة فات معاكي في غمضة عين. ودي انت هتنزلي وارجع تاني لوحدتي. عم رضوان انا حبايت الليلاتي هنا والصباح رباح. يا سلام يا ست عزيزة. بس ايه لا بس ولا حاجة. عندك اوضة النوم بتاعتي نامي فيها. طب وانت؟ انا يا ست عزيزة احط جنب في اي حتة اتخمد على طول كده. طب انا هعمل لك حتة عشوة تجنن تاني. طيب وحد والدك يا ست عزيزة خف ايدك على المصروف شوية.
ايوه ايوه يا رؤوف. ايوه القطر 422. ايوه عدى الساعة 3:05. عم برد. سعيدة. سعيدة. امال فين عم رضوان؟ راح يجيب الأكل. الأكل؟ منين؟ من البحر. هجيبه منين؟ أنت يا أحمد؟ أيوة هو. اتفضل اتفضل. هو كلمني عنك كتير قوي. عم رضوان بيحبك موت. أنا كمان. هو في مركز أخويا الكبير. يعني ضروري الكبير دي اخوكوا بس يا اخي. أنت عاوز تصغر في سنك؟ ده ليه؟ عن إذنك أعمل لك شاي. مش ضروري، أصل راح أتغدى في البيت. اقعد يا اخي ما تكسفهاش مني. عزيزة. عزيزة؟ قريبتك؟ لا صاحبتي. إيه؟ مش معقول. مش معقول ليه؟ دي كانت بايتة هنا. ايوه. مش معقول. انا انت عايز سري ليه؟ مش معقول. طلع عليك حاجة عفريت اسمه مش معقول؟ يا أحمد، إيه هو اللي مش معقول؟ مش معقول أبدا. لا ده مجنون رسمي. لا ما تاخديش في بالك، هو اتبرجل لما شافك. وده اللي بقول يوصلني بعربيته بالليل يسم دمه. عزيزة انت مروحة؟ ضروري طبعا. وهشوفك تاني. يا سلام يا عم رضوان، ده عيش وملح، لازم اجي اطل عليك. مش معقول يا احمد، قول كلام غير ده. بقولك صاحبته
انا مش مصدقه. واحده كانت بايته عند رضوان واسمها عزيزة وشفتها بعينيا الاتنين دول. قولي حلوه؟ يا سلام تهوس. طب وانا ذنبي ايه يا رضوان افندي؟ ذوقه كويس. اسمع، حسك عينك تبص للبت دي. وانا هشوفها فين بعد كده يا عبيطه؟ انت تعتقدي رضوان افندي اتخبل في عقله انه يسيب واحده ست في البيت؟ ده مش هين عليه يوكل نفسه. الله يرحمها مراته بقى، كان دايما دوشني بسيرتها، ما يشوفنيش الا لما يقول لي المرحومه مراتي قالت، المرحومه مراتي عملت. هي دي اللي هتنسيه سيرتها. وهو ده معقول ينساها؟ ده ورث منها بيت ملك باعه بكذا ألف جنيه. وودى الفلوس دي كلها فين يا احمد؟ الله اعلم، انما 100 موجوده، بل زادت. تتصوري انه ما بيصرفش من ميته غير ربعها؟ والنبي ده حرام عليه، وهيفوت ده كله لمين؟ اهو ده اللي مجنني، ملوش اي حد في الدنيا يقرب له، مقطوع من شجره. من يوم ما اشتغلت عنده ما شفتش غير الست عزيزه دي. على رأي المثل، مال الكنة دي للنوزه اهي. عزيزة؟ لا، امال فاكرني مين؟ مأمور السجن يا خاي. كنت فين؟ كان في ايدي شغلانه وبعدين فنيخت. شغلانة ايه؟ راجل عجوز كان معايا قرشين، جيت الطشهم كنت هتكشف. ازاي؟ قطرته لحد البيت واضطريت ابات عنده. بقول لك راجل عجوز ساكن هنا جنب الجبل، جنب الكشك بتاع السكه الحديد. عرفته. وطلعت بايه؟ بالستر، زي ما دخلت زي ما خرجت. ازاي؟ فتشت البيت حته حته، ما لقيتش عنده حاجه ابدا غير 5000 جنيه وبس. فين دول؟ في البنك. اخس. ما تبقاش تتلحق قوي كده. ما تلحقش ازاي؟ انت عارفه بمبلغ زي ده اقدر اعمل ايه؟ لازم هتشتري الهرم. بتهزري؟ انت عارف انا هربان من المشنقه، وبمبلغ زي ده اقدر اعدي الحدود. انا لازم اسيب مصر، لو فضلت لابد هيمسكوني. ضروري اهرب. انا مش عايز اموت، مش عايز اتشنق يا عزيزه. وانا هعمل لك ايه اكتر من كده؟ كل قرشين بلطشهم واجيبهم لك. عزيزه، الجواز يا حبيبتي. النبي تتلهي، احنا في ايه ولا في ايه؟ جاي تكلمني في الجواز النهارده؟ ده انا بقالي 4 سنين بتحايل عليه، كل مره تقول محكوم عليا بالاعدام. ده صحيح. امال ايه اللي خلاك تفكر في الجواز النهارده؟ انا اصلي جايب لك عريس غيري. عريس عنده 5000 جنيه وبس. ايه؟ رضوان؟ تشرفنا. انا اتجوز رضوان؟ ليه؟ اتجنيت؟ والله لو كان عنده 50,000 جنيه. انت هتتجوزيه شهر ولا 2 بس. استحمليهم بالطول ولا بالعرض، وخلي الباقي عليا انا. والباقي ده يطلع ايه؟ هتبقي الوريثة الشرعية لثروة المرحوم رضوان افندي بعد ما يموت. يموت؟ وفيها ايه؟ ما كلنا هنموت. هو يرتاح واحنا كمان بفلوسه نرتاح، نتجوز بعض ونعيش سوا في تبات ونبات. بس هتجوزه ازاي ده؟
مش عيب يا عزيزة؟ دي شغلة صعبة عليكي، مش هتعرفي تشنكلي قفل زي ده. اشنكله طبعا واشنكل ابوه كمان. خلاص ده عينيه كانت هتخرج وانا سايباه وماشي. يبقى الله يرحمه. كلها يومين وترجعي لي يا مدام رضوان. اسمع، طب ما تخليها في حموتها. لا اتقال امال، لازم توحشيه شوية. زي بعضه. انزل انا بقى اهلي برزقي في اليومين دول من هنا او من هنا. لا لزومه ايه؟ انت دلوقتي غالية قوي. انت تتالي بالذهب ب5. مساء الخير يا رضوان افندي. ست عزيزة، اهلا وسهلا. اتفضلي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. لا مؤاخذة يا رضوان افندي. على ايه يا ست عزيزة؟ عشان جيت لك في وقت زي ده وما كنتش عايزة ازعجك. يا سلام يا ست عزيزة، انت ما تعرفيش انا حاسس بايه دلوقتي. يا ما كنت زعلان واقول لنفسي يا ما انت مغفل يا رضوان، ازاي تسيبها تمشي من غير ما تعرف عنوانها ولا تعرف هتلاقيها فين. اسكت يا رضوان افندي اسكت. الغلب ورايا ورايا. كفل الشر يا ست عزيزة. البيت اللي انا كنت ساكنة فيه فراخر طلع لي فيه عفريت. بيت قريبتك؟ ايوه، جوزها دخل عليا نص الليل وانا نايمة وقعد يساومني. اما راجل دون ناقص ما عندوش ضمير. وبعدين يا ست عزيزة؟ وبعدين سبت لهم البيت. ما تربع على دماغه ودماغ اللي فيه. اسمع يا ست عزيزة، البيت هنا بيتك، كل حاجة موجودة هنا بتاعتك. أنا ما تعمليش حساب لوجودي، أنا أنام في أي حتة، الكسك مثلا. المهم راحتك أنت يا ست عزيزة، أنا عاوزك إنك أنت. ربنا يخليك يا رضوان افندي. انا بس حبات الليلة دي والصبح هدور على اي بنسيون. إزاي؟ وده كلام يا ست عزيزة، بنسيون والبيت موجود. بس عشان الناس ما يقولوش ايه بس. هما فين الناس؟ زميلك اللي في الشغل بعدين يتكلم. هو ماله؟ هو احنا بنسرق يا ست عزيزة؟ يلا يلا قومي قومي كده، خشي استريحي وهوضب لك لقمة تاكليها. ربنا يخليك. خشي. استنوا عامل بوجودك يا رضوان اتفضلي افندي. اتفضلي الشنطة. اتفضلي استريحي. يا نخلتين في العلالي يا بلحهم داوى، يا نخلتين في العلالي يا بلحهم داوى، يا نخلتين على نخلتين هما الاتنين طرحهم سوا، يا نخلتين تين على. لا مؤاخذة. لا اتفضل اتفضل. أنا جبت الأكل. يا ستو ميرسي يا حلوة انت. تصبح على خير. وانت من اهله يا كاتا يا بطة انت يا بطبوطة يا كاتكاتا.
صباح الخير. صباح النور. يا خبر كده عورت نفسك؟ لا لا ابدا، دي حاجة بسيطة. اصلي عينيا زغللت لما شافتك، وارجوكي اعملي معروف قبل ما تخرجي، اعملي لي انذار. اصلي مش متعود اشوف الحاجات الحلوة دي على الصبح. لا لا لا، ما انت لازم تتعود من هنا ورايح. يلا كمل حلقتك بقى. لا، ما خلاص حلقت والحمد لله. خلاص؟ وهتسيب الشعر الملخبط ده اللي على بقك؟ ده شنب يا عزيزة. شنب؟ بس ده زحمة قوي. انا اقصد كنت تسويه كده شوية صغيرين بس، هتبقى زي القمر فيه. يعني احلق شنبي؟ مش تحلقه، بس تقص شوية صغنطتين خالص كده اهو كده اهو كده اهو، هيبقى جنان. واذا كنت هتزعل بلاش، انا اقصد اخليه جميل. لا مش قادر مش قادر. طب هات هات بس ما تخافش. هتعملي ايه؟ هسويهولك بس بس استنى. هتعملي ايه؟ يوه ما تزعلنيش امال. هات كده اوعى تتحرك. ها غمض عينيك، اوعى شفايفك. صباح الخير يا رضوان افندي. احمد تعالى يا ابني تعالى. عزيزة رجعت، ربنا بيحبني. الله، ايه اللي عامله في نفسك ده؟ مالك سنانك بتوجعك؟ انا اسناني اجمد من سنانك. يا خبرك اسود، ايه اللي عامله في نفسك ده؟ عامل ايه؟ شنبك راح فين؟ ايه حلقته؟ انا مقصصه. يا راجل مش عيب في سنك تعمل كده؟ انت كل ساعة والتانية تسمني وتقول لي سنك دي حاجة تفلق. اديني في العتاق يا سي احمد. ينصف ديلك يا عزيزة، قولي له. اعمل لك شيء يا سي احمد؟ لا كتر خيرك، انا كنت جاي اقول لك ان انا هتاخر شويه النهارده بعد الظهر. طب يا اخويا مع السلامة، بس اوعى تنسى الشغل. وانت ما تنساش شنبك، سيب فرده كده وفرده كده. يا سم. يا باي تقل دمه على قلبي، مش عارفه ليه الجدع ده. اي والله معاك حق، هو دمه تقل كل حاجة. متأنتف ومتنك في نفسه كده، يعني فاكر نفسه جميل قوي. ده انا بكرة هحبسه. شوفي شغلك هاتي شوفي. يا اختي هاتي. اوبا استنى ما تتحركش. اوعى تتحرك. الله. بتعملي ايه يا حلوة انت؟ والله انا متعود احط رجليا في ميه سخنه وملح كل ليله. وبتستريح كده؟ ما يجيليش نوم الا اذا عملت كده. الله، هتعملي ايه يا ست عزيزه؟ يوه والله ما يصحش. ما تزعلنيش امال. ايديك فوق ورجليك تسيبهم لنا. يا كعبة يا حلوة يا مولدين حلوة انت زي البطة.
اللهم اجعله خير يا رب، اللهم اجعله خير يا رب. الله، رضوان افندي. ايه مالك يا رضوان افندي؟ لا ما فيش حاجه، اللهم اجعله خير. يا عيني، انت كنت بتحلمي يا بنت؟ ها؟ وحلمت انك وقعتي؟ يا ست انا، يا ست انا، كنت بتحلمي بمين يا ست انا؟ ها؟ اللهم اجعله خير يا رب. قولي لي، وكنت حاضنه مين في الحلم؟ قولي لي يا كاتا يا حلوه، انت يا بطفوطه مين؟ ها؟ قولي. ها؟ كنت بحلم ها؟ بحلم يا خرابي، بمين يا ست؟ بيكي انت، بي انا؟ ليل ونهار يا عزيزه. حتى انت كمان يا رضوان افندي؟ ده انا كل نقطه في دمي بتحبك يا عزيزه. ما كنتش افتكر ابدا انك والله ده غصب عني يا عزيزه، انا مش زي غيري من الناس. انا عاوز اتجوزك، تتجوزيني يا عزيزه؟ تصبح على خير يا رضوان افندي. عزيزه يلا يا جدعان اشتغلوا بهمة امال. يلا يا مصطفى، يلا يا حسين. الله، مالكم بطلتوا شغل ليه يا رجاله؟ ايه الحكايه يا رضوان افندي؟ حكايه ايه؟ شنبك جراله ايه؟ وانت مالك؟ هو شنبك ولا شنبي؟ لازم رضوان افندي يتجوز يا رجاله. حق هو النهارده زي العريس تمام. وايه يعني؟ ما اقدرش اتجوز، ده نصبه منكم كلكم. امال يا رضوان افندي، ربنا يفرح قلبك. مبروك يا رضوان افندي. يا ناس انا مش متجوز. لكن احنا سمعنا انك ناوي. ربنا يتمم بخير، ده الجواز نص الدين. نادر عليا لاغني لك وارقص لك ليله فرحك. كده؟ متشكر. تسمحوا بقى تشوفوا شغلكم وتسيبوني اشوف شغلي؟ اتفضل، هنيالك يا عم. مال لا. ايه ده؟ ايه ده؟ انا بدي افهم دول جم منين؟ انا ما قلتش لحد حاجه. انا اللي عزمتهم يا رضوان افندي. يعني ده فصل تعملوا فيا؟ اكفيهم اكل منين؟ يا راجل ده فرحك لازم تذبح فيا. منك لله يا احمد، منك لله يا احمد. انا عمري ما شفت عم رضوان بيحب حد قدك يا عزيزه. الحقيقه هو راجل طيب ويستحق كل خير. الراجل ده من يوم ما عرفته وانا بحبه واحترمه زي ابويا بالظبط. انما قلبه كله شباب يا ست هدى. انت ادرى بقى. على كل حال ربنا يسعدكم. يوه راجل يا اختي. مش تخبط على الباب قبل ما تدخل؟ عايز ايه؟ مش تيجوا بقى؟ ادي احنا جايين، اتفضل انت. طيب. بعد ما شاب الحلو وداب عمل له زردة وكبت
لما نحول ونتجوز من باب للباب بعد ما شاف. يا اختي عليه ده حلاوته تجنن، ربنا يرضى عليه ويحنن، للدكتور ودوه يتسنن، قال معرفش العمر حساب بعد ما شاف الحلو وداب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دفة ودم كتاب. لما نحول ونتجوز من باب للباب بعد ما شاف. رشوا الملح من الحاسدين، اصل عرسنا يا مدعوين من قدماء المصريين، كان هو وكليوباترا اصحاب بعد ما شاف الحلو وداب. بعد ما شاف الحلو وداب عمل له دبه وكتب كتاب. لما نحول ونتجوز من باب للباب بعد ما شاف. خش الحب في قلب صاحبنا، غير حاله صباح يعجبنا، بعد ما كان بيشم الجبنة بقى يتغدى فراخ وكباب. بعد ما شاف الحلو وداب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبه وكتب كتاب. لما نحول ونتجوز من باب للباب بعد ما شاف. بكرة يعيش في تبات ونبات، بكرة يخلف مزلقانات ومحطات وكمان قطرات، لسه صغير لسه شباب بعد ما شاف الحلو وداب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب عملوا له دبة وكتب كتاب. بعد ما شاف الحلو وداب. ممكن المشت؟ أو اتفضلي اتفضلي. ميرسي. العفو يا فندم. يلا يا رضوان. يعني صرفتوا القرشين في الفسح؟ يو دول 10 ايام عمري. ولزمهم ايه؟ حق مالكش حق يا سليم. عايز واحد يتجوز جديد وما يقضيش شهر عسل؟ حكايه دي. احنا اتفقنا شهر بصل مش شهر عسل. انا ماليش دعوه يا حبيبي، انا عليا اتجوزت والباقي عليك، يعني انا العسل وانت البط كده. زمان الراجل مشغول عليكي. ما تخافش، انا قايله له نازله البلد عشان ادي لقريبتي اللي في البلد دي قرشين اللي كانوا عليا، وديني جيت. طب وفين القرشين دول؟ مش انا قريبتك؟ يو نسيت. ودي حاجه تتنسي يا عزيزه. خدي يا قريبتي. هاتي يا اختي هاتي مال الله. اي ايه حاسبك؟ امسك ايدي. هاتي. ايوه كده. يما على مهلك. ما قلتليش الباقي هيخلص امتى؟ هانت خالص. يا. حاسبي مال الله. انا خلاص روحي بقت في مراخيري، مش قادره اقعد مع الراجل ده ولا دقيقه واحده. ما تستعجليش يا عزيزه،
الفرخة قبل ما بيذبحوها بيسقوها شوية مية. يا نهار اسود، ده احمد. احمد؟ ايوه زميل رضوان في الشغل. صرخي، قولي حرامي بيهاجمني. صرخي صرخي. جراك حاجة؟ لا ابدا، الحمد لله. انت جيت في الوقت المناسب. أنا مش قادر أفهم إيه اللي ماشيكي في الجبل بالليل لوحدك. يوه كنت متضايقه قلت اتمشى شويه. في الجبل؟ وانا عرفني ان في حراميه وقطاعين طرق. على العموم الحق مش عليك، الحق على رضوان افندي اللي خليك تنزلي لوحدك. يا اخويا انت كمان، ده انا ما بصدق الاقي ملخوم واخرج لوحدي شويه. عزيزة، الله وحشاني يا عزيزة. اتأخرت كده ليه؟ ايه اللي لمكوا على بعض؟ الله، فستانك مقطع ليه؟ انت قابلتها فين يا احمد؟ ازاي يا راجل تسيب مراتك تتمشى في الجبل بالليل لوحدها معرضه لقطاع طرق وحراميه؟ يا خبر اسود، ايه اللي حصل؟ اتكلمي يا عزيزة. كان هيحصل لولا احمد لحالي في اخر وقت. كده الحمد لله، كتر خيرك يا احمد. خلاص يا عزيزة، مش هسيبك تنزلي لوحدك ابدا. رجلي على رجلك، تشتري حاجة رجلي على رجلك، تتفسحي رجلي على رجلك، برضو رجلي على رجلك. عجايب. انا بدي افهم ايه اللي غيبك لحد دلوقتي؟ ما قلتلك؟ يعني قعدت كل الوقت ده عند قريبتك؟ لا كنت بتمشى شويه. ليه بقى؟ بتفسح. تتفسحي لوحدك؟ انت هتفتح لي محضر ولا ايه؟ الله، انا جوزك يا يا عزيزة. اخويا بلا خيبه والنبي. بسمع اما اقول لك. بسمع انت لما اقول لك. ايوه انا اعمل اللي على كيفي انا. ده انت تبوس ايدك وش وظهر انك لقيت واحده زي تتجوزك. عاجبك على كده، عاجبك مش عاجبك سايبهولك متطربه في دماغك. عزيزة، عزيزة، أنا غلطان يا عزيزة. أنت حرة يا عزيزة، اعملي اللي أنت عاوزة تعمليه يا عزيزة. عزيزة، صباح الخير. عزيزة، خير يا عزيزة، في حاجة؟ لا يا سي احمد، بس جاي اقول لك كتر خيرك كمان مره. العافية يا ستي. بس ايه اللي قومك بدري كده؟ ده النهار لسه ما طلعش. يا خبر، ده النهار طلع من بدري، بس هي الدنيا مغيمه شويه. وهو رضوان افندي صاحي ولا لسه نايم؟ رضوان ده يقدر على نوم سنه، راجل كبر بقى وعايز يستريح. قصدك تقولي ان هو نايم وانت جيتي هنا؟ تخيل منظره بقى لما يصحى من النوم وما يلاقينيش في البيت. شوف بقى يبقى منظره شكله ايه. مالك يا سي احمد؟ ولا حاجة، بس اتفضلي ارجعي بيتك يا ست عزيزة. يا خبر، انت اتضايقت مني؟ لا بس ما يصحش، هيقول ايه الراجل لما يجي ويلاقيكي هنا؟ انا ما يهمنيش، يقول اللي هو عايز. ايوه بس انا يهمني، انا فهمتك قبل كده ان رضوان افندي في مركز اخويا الكبير. طب وصح يا سي احمد تطرد مرات اخوك الكبير؟ ايوه صح، اتفضلي اتفضلي. يا سم، طب ما تزقش.
تعالى روحي. تروحي زي ما جيتي. اصل الشباك عالي عليا وانا نطيت من الشباك. يلا اتفضلي. بسببها المدعوقة دي. يا شيخة حرام عليكي، وهي ذنبها ايه؟ مش كفايه اللي هي فيه. مالها يا اخوي؟ انت عايزه الحق، هي مظلومه في الجوازه دي. ليه بقى؟ علشان رضوان افندي الراجل الكبير قدموها. ومين قال لها تتجوزوا؟ اسمتها بقى. ياه، دي يظهر صعبانة عليك قوي. لا اصلها اشتكت لي. كده؟ وبصفة ايه تشتكي لك بقى؟ بصفه الصداقه. مش هي تبقى مرات رضوان افندي؟ تبقى مراته هو وانت اللي بتحميها وتتخانق عشانها؟ يعني عايزاني اشوف مجرم يعتدي عليها ويضربها واسيبه؟ لا العفو، والشهامة تروح فين؟ والله انا خايفة انا مرة تضربني عشانها. ايه الكلام الفارغ ده يا هدى؟ عيب تتكلمي كده. عيب مننا؟ يوه، انت هتعملي ايه حكايه ولا ايه؟ بلاش السيره دي. ليه؟ ما هي دي السيرة اللي انت دايما تحب تتكلم فيها، من يوم ما الست دخلت البيت وانت مالكش سيرة غيرها. هدى تعالي بقى. ما تزعلش، مش هتكلم عنها ومش هتكلم معاك انت كمان. يا ابو الفتوح، ها؟ عدى اخر قطر الساعة 3:07. في حاجة تانية؟ طيب تصبح على خير. عزيزة. هانم من فضلك. نعم يا ستي، عايزة ايه؟ ولا حاجة، قاعدة لوحدي هناك متضايقة والدنيا حر، قلت اجي اقعد معاك شوية. طب ما تصحي جوزك يقعد معاكي شوية. قاعد على قلبه عزرائيل ياخد عمره. عزيزة قلت لك 100 مرة ما تجيبيش سيرة رضوان افندي بالطريقة دي. يوه، انت بتدافع عنه عشان صاحبك؟ طب ما انا كمان صاحبتي. انا بستغرب ازاي هعيش مع راجل اكبر من ابويا. ما هي غلطتك وانا مالي. عندك حق، هي غلطتي فعلا، لكن هفضل ادفع في ثمن غلطتي لحد امتى؟ لحد ما اموت؟ ماليش دعوة بالكلام ده. اسمعي ترجعي بيتك. لا. يعني ايه؟ يعني لا، مش مروح. طب ورضوان؟ ينفل. يا عزيزة ده جوزك، ثانيا انا متجوز وبحب مراتي. لكن مراتك وحشة. مالكيش دعوة، انا بحبها. ذوقك وحش. طب اتفضلي. طب شني. يا عزيزة اتفضلي لأحسن أندى لرضوان افندي. يا رضوان، رضوان خليه يجي عشان اقول له رأيي فيه بصراحة قدامك. طب اتفضلي. اي اتفضلي. يا سيدي الله. الليلة دي يا عزيزة، الليلة دي هنضرب ضربتنا. أنا درست الخطة كويس قوي ورتبت كل حاجة. هتقتله؟ مالك اصفريتي ليه؟ أنت خايفة يا عزيزة؟ لا أبدا، بس أصلها مفاجأة. هتعمل إيه؟ في قطر بيعدي كل ليلة الساعة 3 صباحا وبيصحيني زي المنبه من دوشته. ورمضان بيصحى
تاني مش معقول. ايه هو اللي مش معقول؟ بتعملي ايه هنا وفي وقت زي ده؟ المرة دي غصب عني مش برضايا والله. بقى باختصار يا سيدي فلوسي كلها اتنشلت مني في البلد وما بقتش عارفه اعمل ايه. فجيت هنا. قولي لي، انت مش خايفه ولا مجنونه؟ مجنونه احسن، لاني كنت خايفه موت. في حاجه واحده بس كنت بفكر فيها. ايه هي؟ ان قبلك ونبقى لوحدنا. ارجوك يا عزيزه، مش عارف اسوق ابدا. اوه، اسوق ازاي بس؟ اسوق ازاي؟ ده غلط. اموت في الغلط. كويس كده، المنيله وقفت. اسمعي، تسيبيني لما اشوف النهار اللي مش فايت ده. ما شاء الله. عزيز، مالك يا حبيبتي؟ والنبي يا احمد تروح تصحي رضوان وتقعد معاه، او تجيبه هنا يقعد معاك. المهم انك ما تسيبوش لوحده. ماله رضوان؟ هو مش نايم؟ ايوه بس انت عارف ان اليومين دول انا مزعلاه، والنهارده صعب عليا اكتر لانه نام من غير عشاء. اذا كان جوزك صعبان عليكي روحي انت نامي جنبه. والنبي عشان خاطري يا احمد، اذا كنت بتحبني صحيح تروح تصحيه. ده راجل كبير ويمكن يجرى له حاجه، واذا جرى له حاجه مش هنشوف بعض تاني. اسمعي يا عزيزه، انا فاهم كويس انت بتعملي كده ليه. انت مكسوفه تبصي في وشه، انما صدقيني انا مكسوف اكتر منك. والنبي يا احمد لا عشان خاطري. لا خلاص بقى اسمته كده، ذنبه في رقبتنا احنا الاتنين.
احمد. ايوه يا ابني. مساء الخير يا رضوان يا فندم. مساء الخير يا احمد. نعم، في حاجه؟ لا مفيش حاجه، انا جعت وبعدين قلت ما فيهاش حاجه لو طلبت منك لقمه. قوي قوي يا ابني. اتفضل اتفضل. جعان. هجيب لك لقمه. اتفضل يا ابني اتفضل. يا خبر اسود، العب. يا سي احمد. لا يا رضوان افندي، الاكل يا حبيبي. ما كانش فيه لزوم، انا كنت جاي بنفسي. ما خلاص، ما طيرت النوم من عيني. طب تعالى اعمل لك شاي ونفطر مع بعض. طيب يا حبيبي، يلا على خيرة الله. يا عزيزه، المهم انه ما يعرفش ابدا انه حالته خطر، لازم دايما يبقى عنده امل ولو عشان يعيش. يعيش يعمل ايه بس؟ ده اللي زيه كان زمانه مات. حرام عليك يا عزيزه. انتوا بتقولوا ايه؟ انا مش سامع حاجه يا احمد. هتسمعنا ازاي بس؟ دي مصيبه ايه اللي جاتني دي بس يا رب؟ يا عزيزه، هي عزيزه زعلانه ليه؟ علشانك. علشانك. علشاني؟ ايوه. معلش يا عزيزه، ده امر ربنا. انا بكره هخف علشانك انت يا عزيزي. كتر خيرك يا احمد، روح انت شوف شغلك. انا عزيزه معايا، ربنا يخليها لي. يا شيخ ربنا ياخدها عشان تستريح منها
سليم. امال كنت فاكراني مين يا عزيزه؟ وايه اللي بينك وبين احمد؟ ولا حاجة، افتكرت هو اللي بيخبط، بفتح له الباب. تقومي تقابليه بهدوم النوم وسايبه جوه جوزك لطش؟ وش عرفك انه اطرش؟ مفيش حاجه تستخبى عليا يا عزيزه. وايه حكايه سي احمد دي؟ يا سليم ما تكبرهاش. احمد ده وانا فاضياله. على كل حال انت طول عمرك حبيبه، انما ده ما يهمنيش. اللي يهمني دلوقتي اني ادور على الفلوس اللي هتخلصني من حبل المشنقه. نشوف شغلنا في الاول وبعدين تبقي تعملي اللي انت عايزاه. بقى كده يعني انا ما يهمكش؟ ازاي؟ انت عارف انا طول عمري بحبك، انما اذا حبيتي تلعبي بديلي. العب ايه يا سليم؟ انا عمري ما حبيت ولا احب الا انت. واذا كنت بشغل الجدع ده شويه فعشان يغمض عينه وما يبقاش ضدنا انا وانت بعدين. تعجبيني يا عزيزه. رضوان الليله دي لازم ينام لوحده. الساعه 3 بالليل لما يفوت القطر هينتهي كل شيء. بس الليلة دي مش ممكن. مش ممكن ليه؟ عشان نايم في الأوضة. طيب نخليها لبكره. عزيزة، عزيزة، يا عزيزة، عزيزة. الله، كنت فين يا عزيزة؟ كنت بشم الهوا. الو، سليم عبد الفتاح؟ فين؟ انهي مغارة؟ شرق الجبل؟ ورا الصخرة الكبيرة. مين سيادتك؟ الو الو الو. أنا مستعدية أعمل أي حاجة عشان نفضل مع بعض. مستعدية أقتله. ايه؟ تقتلي رضوان؟ أيوة أقتله. بتقولي ايه يا عزيزة؟ انت جننتي؟ أمال يعني هنفضل نتقابل كده زي الحرامية؟ أنا خلاص اتضايقت من العيشة دي. طب ما انا زيك يا عزيزة، كل ليلة بسيب مراتي وبقول لها ان انا باجي اشتغل بدل رضوان علشان ابقى جنبك، انما دي مش معناها ان انا افكر اقتله. أمال يعني هنفضل في العيشة اللي زي الزفت دي لحد إمتى؟ ضروري هنلاقي طريقة يا حبيبتي، بس شيل الافكار الوحشة دي من دماغك.
عزيزة يا عزيزة، أنا جايب لي شوية سمك لكن حلوين قوي. خليهم لك. بتقولي إيه؟ بقول لك معدتي قلبت من كتر السمك، هو كل يوم سمك سمك سمك، دي حاجة تقرف دي. هو أنا كل ما أكلمك تهب فيا كده يا عزيزة؟ إذا كان مش عاجبك روح اشرب من البحر. أنا مش فاهم أنت بتقولي إيه؟ أنا لازم أشوف لي طريقة في وداني، لازم أروح لحكيم تاني. أنت بتسليني على إيه؟ سيب بلد أوشة غمتني. أحمد؟ فين عزيزة يا أحمد؟ عزيزة؟ جوه. عزيزة انت جيت؟ امسح الروج اللي على بقك، هو اطرش صحيح انا مش اعمى. الدكتور قال لك ايه؟ يوه الدكتور قال لك ايه؟ يا دي المصيبة السوداء عليك، حتى بالاشارة مش راضي تفهم. تعالى اقعد تعالى. قعدت ما قمت. مش عاوزين تعرفوا الدكتور قال لي ايه؟ قال لك ايه؟ قال لك ايه يا رضوان افندي؟ قال لي احمد اسكتي بقى يا عزيزة والنبي. الراجل ده لازم نقتله. عزيزة أنا متهيألي إن الراجل ده سمعني. سمعك. عزيزة في بصة في عينيه مش مريحاني أبدا. لا يا شيخ. طب أنا هريحك. رايحة فين؟ هجيب حاجة. صدقت يا سي أحمد؟ الراجل ده طول ما هو بينا مش هنرتاح أبدا. وبعدين هنعمل إيه؟ رضوان ده عيشته زي قلتها. احنا لازم نخلص منه.
لازم نقتله بطريقة أكنه مات لوحده. ما بتاكلش ليه يا احمد؟ انا باكل اهو. نقسم لقمة العيش دي سوا. اسمع يا أحمد، أنا لقيت الطريقة. بكرة وهو بيصطاد تروح وراه وتروح زقه في المية، وانت عارف ان هو ما بيعرفش يعوم، ولا من شاف ولا من دري. ها قلت ايه؟ لا يا عزيزي، ما اقدرش. خايف من ايه؟ دي فرصتنا يا احمد، محدش هيشوفك. لا. الو. ايوه يا سيد. قطر النمرة كام؟ 311. هيفوت الساعة كام؟ طيب. فاضل قد ايه على القطر؟ 10 دقايق. عالي، دي فرصة جميلة ما تضيعهاش من ايدك. اوصل انت رضوان وانا جاي. قصدك ايه؟ قصدي انك هتثبت انك كنت في شغلك لما كان رضوان بيغرق. يلا. استني ايه؟ لكن ما لكنش ولا حاجة. يلا. انت بتسمع؟ ايوه يا احمد بسمع، وسمعت كل حاجة، وجيت قعدت هنا وانا عارف انك جاي ورايا والموت في ايديك. سكت، قلت يمكن يفوق لنفسه، يمكن اصعب عليه، يمكن يفتكر العيش والملح اللي كلناهم مع بعض. لكن يا خسارة قدرت تلفك وتلعب بيك. سامحني يا رضوان افندي. مسامحك يا ابني، مسامحك. دي مش غلطتك، دي غلطتي انا اللي دخلتها في حياتنا، وهعرف ازاي اصلح الغلطة دي. لا، انا اللي هقتلها. لا يا احمد، تغور عزيزة بشرها، ترجع للطريق اللي جت منه. يلا بينا. احمد. يا سليم،
عزيزة. سليم. ايوه. في حساب كبير بيني وبينك، جيت عشان اصفيه. ليه بلغت عني؟ ليه عايزة تموتيني يا عزيزة؟ انا يا سليم؟ مش ممكن، مش ممكن، مش انا والله يا سليم، مش انا. على كل حال انا حكمت عليكي خلاص. هتموتي يا عزيزة قبل ما تموتيني، وهموتك بايدي انا. والفلوس يا سليم؟ الفلوس خلاص بقت ملكي انا. رضوان مات. مات ازاي؟ احمد قتله وانا اللي حورث. خد كل الفلوس، خد كل حاجة، بس ما تموتنيش. واذا موتني يا سليم الفلوس هتروح، مش هتاخد حاجة. عايزاني اصدقك تاني؟ احمد هيوصل حالا وهتشوف بعينك انه قتل رضوان، وساعتها هتبقى تصدقني. طب يا عزيزة، اديني قاعد له لما يجي. بتقول احمد راح يقتله؟ ايوه راح يقتله. طب تعالي تعالي بص. اطمني، انا هخلص عليهم هما الاثنين.